السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أحب أمي تفيض رحمة وحنانا. إن الأم فضلها علينا عظيم، فإنها ولدتنا وربتنا. أحب أبي يعاونني في جميع مراحل الحياة، والأب فضل علينا كبير، لأنه يربينا ويعلمنا وينفق علينا. إن الله فرض علينا أن نحسن إليهما. قال الله تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يجب علينا الحقوق الكثيرة للوالدين: إطاعة الوالدين، خدمة الوالدين، القول الكريم لهما، الدعاء لهما بالرحمة في الدنيا والمغفرة في الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.